أنا بغار عليكي، بغار عليكي. فيني أشوف عيد حدا عم تنحط عليكي. من وين بيعرف اسمك وليك؟ من وين بيعرف انك بتخافي من البحر يا كلبة؟ صدقني أول مرة بشوفه، أول مرة بحكي معه، صدقني. أنا مجرم، أنا بستاهل القتل، أما أتركك لوحدك هيدا مستحيل، مستحيل. معقول أنا قاتلك؟ معقول أنا قاتلك؟ شو أنا مجنون؟ الموت ممنوع، ما رح أسمح لك تفكري فيه. نايا لما كانت عم تفكر بالانتحار كانت عم تختار، يعني كانت عم تختار تبعد عنك، كانت عم تختار تتركك، كانت عم تختار تروح ما ترجع. ما بدها اياك، ما بدها تعيش معك. ما بعرف انك بتكرهيني. لا لا نايا، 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 ما بعرف انك بتكرهي الدنيا معي. نايا خلاص خلاص، مثل ما بدك، صدقيني مثل ما بدك، عيشي مثل ما بدك، عيشي بالطريقة اللي بتخليك تكوني سعيدة. بس أنا ما بدي إياك تموتي، ما بدي إياك تموتي. ما بقى بدي إياك، ما بقى طايقة أشوفك ولا حتى أسمع صوتك. لا أنا وحدة غبية وتافهة وشرشوحة، أصلاً أنا اللي عملتها، هي ولا شيء. لا يا بيي، أنت شو خايف عليها؟ لك ما بعرف أسبح، ما بعرف. نايا أحسن مدربة سباحة عنا بالنادي. مدربة سباحة؟ بدي أكسر حاجز الخوف، مش معقول ضل هيك كل حياتي. لازم شوفها بعيني لحتى أصدق، لحتى أفهم، لحتى أعرف ليش هيك عملت، ليش هيك عملت، ليش؟ وأنتوا كلكم كنتوا عم تستغبوني، تستغفلوني وتصوروني على أنه أنا المجرم الحقير الظالم اللي بيستحق العقاب. أنا صدقت، اعتقرت نفسي وندمت كتير لدرجة إنه استسلمت للموت. ما كنت مصدق إمتى يجي لحتى أخلص وارتاح.